شيخ صباح الأحمد الجابر الصباح حفظه الله وارعاه صباح اليوم، يرافقه سمو ولي العهد شيخ نواف الأحمد الجابر الصباح حفظه الله وسمو الشيخ جابر المبارك الحمد الصباح رئيس مجلس الوزراء بزيارة إلى نادي ضباط الشرطة، حيث كان في استقبال سموه رعاه الله نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الداخلية الشيخ محمد الخالد الحمد الصباح ووكيل وزارة الداخلية الفريق سليمان فهد الفهد والوكلاء المساعدون بالوزارة، وتم عزف السلام الوطني، ثم تفضل سموه رعاه الله بالتوقيع على سجل الشرف. بعدها قام وكيل ضابط أحمد مرزوق العازمي بإلقاء قصيدة شعرية لاقت استحسان الحضور. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيدي حضرة صاحب السمو أمير البلاد القائد الأعلى للقوات المسلحة الشيخ صباح الأحمد جابر الصباح حفظكم الله ورعاكم، سيدي سمو ولي العهد الشيخ نواف الأحمد جابر الصباح حفظه الله، سيدي سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ جابر مبارك الحمد الصباح حفظه الله، أصحاب المعالي الوزراء والشيوخ الموقرين، ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الصباح المبارك بأول أيام عيد الفطر السعيد ندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعله يوم عيد وبركة على كويتنا العزيزة، وهي ترفل بأثواب العزة والفخر ونعمة الأمن والأمان والطمأنينة، وأنها لمناسبة طيبة أن نحظى بمقدم سموكم السامي لتهنئة أبنائكم منتسبي وزارة الداخلية بعيد الفطر السعيد، قادة وضباطا وأفرادا أعاده الله على الجميع باليمن والخير والبركات، وأن يديم الله سبحانه وتعالى هذا اللقاء الطيب علينا عاما بعد عام، وسموكم الكريم ترفلون بأثواب العزة والعافية وطول العمر. معاهدين سموكم على السمع والطاعة، وأن نكون العيون الساهرة على أمن وطننا العزيز، وأن نكون صفا واحدا خلف قيادتكم الحكيمة وفكركم الرشيد، والوقوف بكل قوة في مواجهة من يظهر الشر وتسول له العبث بأمن الوطن وأمان المواطنين. وكيل ضابط أحمد مرزوق العازمي يلقي قصيدة شعرية بهذه المناسبة فيتبع. بديت بربي العالي عظيم الشان والمداد، ولا خاب الذي يبدأ بذكر الله على قيله، سلام الله سلام الله على أهل الطيب والعداد، وسلام بعد ذكر الله على الطيب ورياجيله. هلا يا راعي الشيمة، هلا يا راعي الوقفات، هلا يا مرحبا باللي ما حد يوصل مواصيله، صباح المجد بفعاله، صباح العز بالفزعات، عليك الشعر يا سيدي نظم تجمل تماثيله، تبشرنا على شوفك هلابك وبرك السعاد، عسى ربي يقدرني على شعري وتوصيله. هلا يا سيدي مرة وكررها بعد مرات، من اللي تحت راياتك خدم داره مثل جيله، عسى الله يحفظك عز على الديرة من العثرات، وعسى حكمك على الديرة يطول لك بتمهيلة، إشادة حضرتك فينا لنا عز ولنا طالات، وسام دايما يضوي على العسكر غناديلة، وخذ منا ولا نصادق على السمع وعلى الطاعات، صباح الأحمد الجابر ولا نرضى بتبديله، وخذ منا ولا نصادق على السمع وعلى الطاعات، صباح الأحمد الجابر ولا نرضى بتبديله، وكررها على حر يجيب الصيد بالهدات، ولي العهد أبو فيصل سند من جاه يشكيله، أمين ولا العهد وافي ولا يحتاج أجيب إثبات، ثبت طيبه على فعله يوم إنه تم توكيله، الشيوخ باسمكم تسمى وترقى للسما همات، سندنا بالزمان اللي خوف في مقابيله، فرحنا ساعة الضيقة فرجنا حزة الشدات، وفيتم والوفا منكم ولانا هو محاصيله، لكم يا للصباح أصلا ولانا من صميم الذات، غلى قلوب على الفطرة ولا قمنا بتمثيله، انفاخر باسمكم دايم وفيكم للفخر ميزات، غلاكم من غلا الديرة شربنا من فناجيله، عسى الله يحفظ الديرة ويحميكم من النكبات، على حكم البلد وانتم هلا الطيب ومداهيله، تهنى يا وطن وانعم بحفظ الله وعينه بات، حماة الدار حراسك بحيل الله وتمويله، نذود ونحمي ترابك
ولا نقبل بك الخملات. عدوك يا وطن نرمي فعوله في محابيله، وعساكم تعذرون اللي شعوره عبره بابيات نقل حبه وتقديره وترحيبه تفضيله.